D'accord، ثم شعوب متخلفه، متتبعين متخلفين، عاهرات وشواذ جنسيين، قاعدين تتابعوا في هذو الناس وبعد ذلك تنتقدوهم. علاش تنتقدهم؟ هما اشرف منكم، هما خارجين قالوا لكم حنا شواذ، حنايا عاهرات، حنايا ندخلوا ونخرجوا. Alors ما تجيش تزبل لي في ال live تاعي. انا جاية باش نتكلم على موضوع الجزائر، يدخل لي في موضوع مهم جدا، داخل لي انايا في بريطانيا. انت في كامل قواك العقلية تتكلم لي على نوال. نوال انا ما نشربش معاها قهوة في البار، ماشي حتى في الدار، في البار. شفت البار، عند البار ما نشربش معاها قهوه. موسخه، ريحتها تعطي من فوق، فايحه، العرق يسيل عليها، يوصل ريحته حتى لهنا. معفونه، من الكوزينة ما تخرجش، ولادها مطايشين، هي مطايشه، مزيته، خانزه بالجنابه تاعها، وزاد ماشي شابه وماشي حاله. جاي لي تتكلم لي انا، تكسر لي في ال live تاعي. راح نقطع هنا ونروح للتيك توك. الرب ما راكم شايفين ال live، d'accord؟ J'aime toujours ton avis parce que tu dis pas n'importe quoi. Merci Sabrina. Parce que هادو الناس يعني مجتمع شغل تعياي ما يعني تكوني معاهم، يعني انا ما نضيعش هادو. اذا كنت حاب تحاربهم راك تضرب بالهواء، يعني بالهراوه. هادو ناس شواذ اخلاقيا، شاذين وشواذ، والزمان لعب بيهم ولقاو متواهم في المواقع، ولقاو شعوب متخلفة. لازم تعرف انه شعوب متخلفة ما يديك ما يجيبك، شعوب متخلفة. واذا لاحظتوا تشوفوا في كل المناطق العربية، تروح للمغرب تلقى ساري كول وطالوني، وتلقى عقيته هي اللي حابين شادين ال tendance. تروح للجزائر تلقى جعفر وتلقى روبي هذا كارولين وتلقى فلانه شادين ال monopole. يعني نتوما شعوب متخلفه، علاش تحاربوا؟ ما تلعبهاش لو كان ماكش متابعها. انا ما شفتهاش يا خويا.